شنو اسم صوت الضفدع؟ قق. قق. شنو ديك محورها شنو؟ أين تقع سويسرا؟ بالكرخ لو بالرصافة؟ كيفك؟ كيف؟ كم قرصة خبز ماكلة بحياتك؟ ملايين. ملايين؟ ملايين لو غزلان. لا غزلان. شنو ترجمة حلاوة دهينة بالهندي؟ عفوا. منو مكتشف مرقة الحامض شلغم؟ أمي. منو مكتشف تشريب اللوبيا؟ جدي. جدك. الغراب إذا تزوج أرنب شي يخلفون؟ أرنوبة. أرنوبة. زين. شنو اسم ابن أخت الهدهد؟ هدهدة. هدهدة. ماشي، أنا أسئلتي خلصت، تفضلي أسئلتك. يعني أنا لازم ألبس نظارات، بس أنا مو عيوني كلش. ست ما يحتاج، يعني هو قابل شنو؟ الآن أنا عندي نظارتين. ماني ثلاثة. انطيني، ترى أنا عبالك بالإجابات. جيبي. هاي اللي نشوف فرغ. شنو هاي؟ كم صندة مضروب بحياتك؟ 3 صوندات. من عدد شلاليق ما 3 أحسبهم. بس، لا أنا أقول أكثر. 3 صوندات، مو البقية شلاليق. كانت يعني بالسلاح الأبيض. منو مكتشف تشريب اللحم؟ نسمة لو سعد خليفة؟ نسمة. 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 أنا نسمة بالأكل دسمة. زين. شنو ترجمة البرياني بالهندي؟ لحم البرياني. لحم البرياني. ياها. برياني ياها. زين. شنو اللي يشوف كل شيء بس ما عنده عيون؟ الخفاش. اي صحيح. هاي صحيحة. هاي صحيحة. هاي إلك، أنا ما بدي أجاوب، بس إلك هاي. بس هي غلط. شلون ترقص بالصيني؟ لا هاي هندي. هاي هندي. لا هاي هندي. أنا شايفتها هندي. شلون أقول؟ إي. هاي صيني. هذا رقص صيني مستعمل. زين. كم صندوق طماطم ماكل بحياتك؟ بيكم دبليو. لا أكثر؟ أكثر طبعا. طماطة يعني عمرك هالقد. ايه. حتى لو تاكل يوميا. لوري. طماطتين هم أكثر من 100 لوري. زين. مثل لي صوت عتوي شايف زوجته تحكي من السطح ويا واحد عتوي ثاني. لا على بختك. خيانة. لا خيانة. هاي تباوع هيجي. أنا إليك لا أشعل أهل